الله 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 يا عم. ماشي يا عم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها الله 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 يا عم. ماشي يا عم. ماشي. الله الله الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى عليك. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ايوه ايوه ايوه. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة يا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الله وقفت عليه ما شاء الله. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. يا ولد الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله.
حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ده في السن ده بيحط بصماته تصرفات يا عم، بيحط بصماته. ايه يا عم ده؟ عسل يا شاب ما شاء الله. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد. ماشي ماشي على مهلك. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. تاني يا شهاب، تاني شديدي. شديدي؟ شديدي تاني ولا شديدي؟ شديدي. والله ما الاول صح؟ خلاص يا ولد شديد العقاب. اكسر اكسر اكسر. الله يشيك. خلاص يا يلا يا شهاب كمل. غفر الذنب يلا. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. ماشي. إليه المصير. إليه المصير. سبحانه وتعالى. هيقلدك يلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
اخوان بقى. اخوه مهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. خليك زي ما انت، مالكش دعوه بحد، قول اللي انت عايزه. يا أبت لا تعبد الشيطان. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. راح لك يا دكتور اهو. ماشي يا عم. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. ماشي يا سيدي. عسل. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. طيب كده كمان. ماشي يا عم. الله الله. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك. يا عيني. الله الله الله. الله. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. يا سلام. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. تمام. كمل كمل. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. يا حبيبي يا حبيبي. السكه اليتيم. السكه الوحيده. السكه الوحيده اللي قالها. قد أفلح من زكاها
خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. احسنت يا عم الشيخ. احنا قبل ما نشكر الشيخ شهاب على التلاوه دي بنشكر والده، بنشكر والده الدكتور احمد. انا شرفت